تولي تغرد خير من اللي كنت. انا الدكتور هاني بوزيد، بيطري، vétérinaire بالفرنساويه. انا نداوي الحيوانات. حياتي هانيه و jamais صبت روحي في مشكل. بنادم في دارو ما صابش يركض. الخدمة تاعي ما نربح فيها غير راحة البال. قادر تدفع غرامة ماليه، هذا الا ما دخلتش الحبس. وعلى هذه اللي مرتي المحاميه هاني زهره تعاونني في المصاريف تاع العائلة، القراية تاع الدراري، الكرا تاع الميلود. الحانوت هذاك اللي راك فيه نكريه لواحد اخر برك. يعطيك الصحة يا ربي. رامي هذا، هذا الزوج ولادي، هذا رامي le génie تاع الدار. انا proposer باش نديرو سياسة تقشف. وهذا ادم، normalement راح يجوز ال BEM. يا يما راكم فهمتوا كلش. كيما يقول المثل، صحابك تخيرهم بصح وليد خالتك لا لا. كيما انت خسرت علينا بوزي. c'est pour ça موحوش وليد خالتي حط روحو affairiste كبير، بصح jamais دار حاجة وربح. بصح كنت متعلم. قريب نسيتها، فيفي la star تاع الدار، عايشه في عالم وحدها. سيلفي. يا حلفي. نسيبتي كوكي نموت عليها بزاف بزاف. لو كان جاو عنده الدراهم ما توصليش للمواصل هذا. شدي يماك، خشوف نضرب روحي نخرجوا منها. يوكا. سنعود.